سلام ناي ميكي يوتيوب channel بيسل خميني يخم دحنا دخم أنا تبغون نفق زاوية مسكن نسخم كاي أو بعد دحنا خم تخوني أو بعد مولو تسخينا دقيمة ويلكم بعد دحنا تخم لا ميكي يوتيوب channel بيسل مالتي حزون تي افتراوينا حواتي يتبقاويان ملا أمهاري ورمو عفار كيونا كل بهير مالتي أجق برتع قبسون لهم بتعمي مسجانا يكابل بكمسجناكم يدل مالتي حزون دقيمنا لآخم بزحقوس بتعمي حريف لبهالو دس الفيديو تاع حيزنا خن مصينا مالتي قعزنا لهم عن ثلاثه كم لمسل كنريكم هنا كم نحلف فوتكم وحارف لكم بالصفاله لي ماسنجر بواتساب بكل نادولكم مالتي حريف صراحه نيوز جمير خويني خاص راح قصللو نحنا ون اوغنا خنينا نتحاجزنا ايدنا نتوالنا ببقعمنا شير لايك سبسكرايب بمغبر نا فوتوتنا نخبصح مالتي نفوتو معرفتنا زمدنا نايكا فيديو نخريو ويك نايكا تصرح زلخا دس لول تغوار نخسريو مالتي كنعدمو منا شير سبسكرايب لايك بمغبر اوغنا خاخن كونينا مالتي إلخمني يخم مالتي بتعمي كبرتي هذا اللي كابزين لعله حجزهم حزون بتعمي بقى أجخاتنا وقولني لختكون اختبارات تعني زي يوتيوب channel زيكس كاب حزي ونوت بزح غيرنا نينا مش دبر بيناس أو قلنا بمكان مالتي حريف فيديو تتري والله فيديوهات للبنوتر ملكع بخمسي ملكع بلغير محارف فيديو نغروا لكم لنا بس بيناس فيلم برودكشن مالتي أوزيني سبسكرايب نغورهم إجزاء بيناس فيلم برودكشن دوما أو كومنس كسك أمسكون لي ونوت أمسكن لي بقى قالاتي بلي تسفرحت هاي كام لمسل كعا أتيكم أبزي كولابريت نقورينا أتيكم شير سبسكرايب لايك بمقبر بيناسون عاوي درجة تتحيزنا عاوي درجة نخدم تصح مالتي لما عنتي حزون كم تلمود وعلنا أو قدنا زلوا تشجر وجناتنا مالتي بتصبري مقمقام ويك زي حاجز لبها نجرا هوني جن بقى عمنا نخلو ميانا إيد خانة توهالنا نتحاجزنا حريف صراحة إذن لكم المتينا مالتي حزون علنا تاعم المسجد نا فاميلي خم تتري ولهم ياو دحري خندي بوتا قعزو ويك خندي دخم جميرنا حارنا جميرنا نينا صراحنا مالتي تتري ولهم ما قد أمل سراح له تقراوي إيو أو زقون للو محاري بأندنت بمتحوار بحد خوينا من نوري مالتي بتعمي القرم دس للجيزي نيرو بزحي وتاريخنا واقعنا ناس حقنا نتشاطنا اللي حلفوا سلامنا اللي بتعمي يغنيني منفسه وغنني كموديل خانا سلام تاكله بزح فتاوني اكزابير هون بقى بزح سب سلامنا له منامن قال له هون اني ناي لبي تقنا بقى خمسه همكم بسبب تفوتاو مهانس معارك اندي لخونه ناي وشتي ناي سلام كم يسمعك عوي تمرتكتو نوصل نخدينا اوزي مالتي إننا بالمرض مرجع أو حريف سرح نصرح لنا فكنبوا بينا لنا حزون بدقامي كرتاخ وليد اللي مالتي زقاون رسينا يسنا الخدمة إيه لخنا بدقامي دبرينا لخنا ماتريال مولو تيجي خاص كرت الله لخنا مشي دبرك أي قاطع مزيون حدا معلتنا يوعلنا جزينا بنا يوعلي خسرح خوني زينا حارون باربير شيء يلتقموا له مالتي هارون بتعمل الفوتو لخورو كور حاوينا بزي قطعه مكتمسغن ليد اللي مول ماتيريال اسكاو حدا معلتنا على خاطر جزء مولو تطقملو سراح جيغري اللي عاوز متشيكا ساعات سراح قليلني ناتري والله ما واقعنا زكلو كمثيل افتينا بوتا صقيمنا مارين بتعمي متشجرك حقوقها ازاي خطكم مسري والله بوتا متحاز ولا لهم كيف نبل تمادنا لهم كينا نينا لا إله حقوقها دنيني الخاص بقى حسيكم ودهم ما رأي من نوح ساعات فمزل خان تمرون بايس بقى خبيدي تعملت لك نعات سراحة قلقلي يقول له حد عاركني قاطع من حل فلس نعات سراحة قلقلي كمل سي قليل وخيرو أو قلنا أني كعم مهدر ويكع كاميرا مان كامنيو تقول لهم كاميرا مان كامني قلت لهم أو قلنا نتريو لهم بيناس في برودكشن يكعم مهدر الفاي بهالمالتي مهدي كاوز كاميرا مقراط حليفه مالتي 5 ريو لهم او قلني كوينو بحال حد نغرات يحجزن له خندي غيزي كتزروا او زل خاي بوتا كوين كحجزك منامن يلن له مالتي كاوتوماتيك سلا كاميرا سلا دخيم مارين مويتي يقال لابزنا لاين حجزه صنيح بكاميرا صنيحو حد ነገር بمحجازو قلني كوينو لا تمليس ذا كاميرا متوامتيني مهدي وطرتات العلنيا او متشجري مارين تنس خابتين تنكتول غلغله كاويه واقع له ريو اوف
فاوي كنت خدمي إني ما عليهم يقوي ويا دنجيل بزحنا صراحة صل النور في مسلمي الشيء بقى دخلنا بيننا እና المهدي يواقع له ثانك يو ما ميلو لا قطن بزي قطن حدا معلتي كاب لسانهم كاب افهم كاندوتهم كنسوم عيننا كابناي عالم دمص صرح لنا يم مالتي بناي عالم دمصي انا اسمعكم من حدا معلتي كاوناي بعلم دمص بقى حريف لخونه انتن نقرص هنا نازيهم ወይ ከዓ ናይ ካሊ ወላ ክኾን ይኽእል ማለት ብጣዕሚ ለገራርም መስራሕ ሒዝናልኩም ክንመጽና ካው ግን መብርትታዕኩም ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ምግባር ዓዊ ደገፍ ይናአትና ማራይም ሓደ ሰብ ሼር ትገይርሉ ሓደ ካንዛ ሓደ ሼር እናገበ ከምኡን ሓደ ሰብስክራይብ ለአና ዓዊ እንትንጠምኒ ወይና ብዝተኻለኩም መጠን ሰብስክራይብ ናገርና حزي أو دحر بزح انتن لعلي تحتي مال لا قرصي بصحنا نينا مالتي ما تشجر خوين ما تصحي خم تريو والله بقى حيالي إنه بالخدنا له ساعات في مثلاً بتعمل ما تشجر خوين بقى نايز حاونا له يا ونصرحنا إن هلنا حدا قلتلنا بوقع وقعي ناتجواتنا منامن لخونا بكرانش منامن لخونا حدا قاوتو منامن نبتري واللهم أو قدنا يلنبر مالتي أو قدنا نبرخا بزيك وصلي حسكا أقول مبيو ساعات كالي تركب ويكع أقول كدانو ساعات كالي تركب بطعمي يخد بيدو هذا بطعمي مالتي إذا كون إني حاونا ريح مطحنكم تصاريحي أقدام سلو على تشنفو سندل دليل مجري أي مسحون جلجل إلنا سندل دليل صناحي محرن مسحنا مجري جلجل إليه أي كيس خريخة جليليه دحرين تر مالتي تخيلنا زم حواتنا حزون مالتي بصولة نحجزهم كابزلو خناتات وصيهم نابع حبي درجة وتخنا بحدار ويكعلا نورو كنا هاجرهم ولا ولا الحزلو تملي وتخلي جزي لهم يا صولة نور لهم مالتي ودينا تحمل غرتي وتينا لنا كل الخدي قليلز أي كرت جنبر حريفي وقليل منه دعمي فابل ناس كعصرت خدي بنا كولا مبل كال أي حريفنا من حزم مالتي لو كان أي حريفنا من مالتي أو بمرجو زحونا لها بنا مرجع حاسسنا يومنا من كم زي أجر خاسر حني بزول المخنات مسوح لنا مالتي
አዲስ አበባ ኢል ነበር ከምስሪ ሚዳያን ጎደና ኮይኑ ማሓዳደር እዩ እና ብጣዕሚ ልስምዓካ ወጣትን ካብ ዝዕድ ነዚ ተወለሉ ትዝምደሉ እዩ ምክንያቱም ከውጋዕካ ተሎ ከምዚ ጎደና ለውፅሉ ምክንያቱና ብጣዕሚ ክብደ ከልበለ ማርያም የሆነኒ ከሞዶ ኣብ ወጣትን ካብ ዝዕድ ነዚ ብዙሕ ነገር ትገብረሉ ነገር ፎቶም ይኾን ኢላ ኣብዚ ጎደና ወይ ከዓ ላብሱስ ዓለም ለኣትሉ ኣሕዋትና ኣጓላት ኮና ወዳት ማለት እዩ ብዙሕ ምክንያታት እዮም በቃ ክነግረካ ተሎ ብጣዕሚ ኢኻ ትሓዝን ብዙሕ ወይ ኣብ ስደት ወፅዮም ድዩ ናዝልኹም ዝለበሉ ኣብዚ ሓደ ሰብ ገንዘቦም ክባኽነሎም ተለ ድዩ ወይ ከዓ ብና ጥዕና ጉዳይ ወይ ከዓ ቤተሰብ ብሂወት ብሞት ነገር ክፍልይዎም ከለው ድዩ ብቻ በቃ ከይረእኻ ኣብቲ ቦታ ከይኮንካስ ክንፈርድ የብልና ብጣዕሚ ከቢድ በቃ تتريولهم أو مساحة خنز زلهم أنت تولين أنت كنول قليل يو مهدر نتمي تريولهم زاسل كيزي عليها بزي الحمد لله منا من اللي مساحة عزيزنا لمنينا مالتي تمساحة الحالة لا بحالنا ولا أنا ريحهم لنا قدام خوينا قدمنا الوين وتن بوست غيرنا يسلم مرة من زقادي فيديو تغير بوست غير يسلم دحري بزوح سرح مالتي لا فاينال بتحنانينا لا قرصي منامن بتحنانينا همسري والله هم فابيلناينا ግን ወንበር ላይ ሁሉ ወይ ከዓ ሁሉ ማቴሪያል ከምዚ ለመድኻይ ላይ ሁሉ በጣም ያስቸጋሪ ቦታ ከቢድ ይወጣ ምንም ቢያንስ ለአቶም ክፍል ወንበር ተትል ነርፓስ حريف ነው ትንሽ ብር ኺሎም በቃ እንትን حريف ነው ቦታ ግን ያው ደሃን ዓቅሚና ጉልበትና ኢንሻአላህ ኢንሻአላህ ጸሎትኩም ማለት ቤተሰብ ሐዙን ኩሉ ጊዜ ጸሎትኩም ከጎንና አይፈላ دحر خندي كعلل زي لتري ولا هم تجراوي حاونا له أبتساوى نقول زها أبتسا خوينا تفانا قيلو منا من نورو كاوس على لي بوتاتات
ፍንቃል መልክዕ ከውቃ ቀደም ብስደት ወለዶም በሓዘን ቢገለብ ምናምን ብቻ ብዝተፈላለዩ ነገራዊ ጎደና ልነብር ለለው ማለት እዩ ዝሓውና ለባዕሉ ተፈናቀል እዩ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኣብ ጎደና ይመሓዳደር ማለት እዩ ብኣንስ ተረኺቦም ይወልዑ ከምዝኾነ ካቶም ሓደ ብሩኽ ሰብ ዘይቦም ክበሉ ይኽእሉ እዮም ተዘይረኺብካ ከዓ ውፅኦም ካምፕራሪ ቤተክርስትያን እዮም ዝነብሩ ፋሚሊ ድሕሪ ብዙሕ ስራሕ ወይ ከዓ ድሕሪ ብዙሕ እንትን ማለት እዩ ውዕለና ኣብዚ ይመስል ነይሩ ኣጋጣሚ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ናይ መጨረሻ